السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جبت لكم اليوم واحد الوصفه واعره بزاف البنات ولا الدراري الصغار اللي ضاربهم البرد، اللي عندهم الحساسيه كيكحبوا. بالنسبه للولاد الرجال كيكميو كيبقاو يكحبوا بزاف، كيضرهم الصدر ديالهم، عندهم الضيقه، ما كيقدروش يتنفسوا، كيشموا شي ريحه كيبداو يكحبوا. هاد الوصفه هي البنات واعر بزاف، وصيفطوها لكاع الناس اللي مرض. خذوا هاد الاجر، راها زوينه بزاف بزاف. داكشي علاش جبتها لكم، ويمكن لكم حتى الوليدات الصغار اللي كيكحبوا واخا كتشريو ليهم السيرو ما كيعجبهمش، ما كيبغيوش يشربوه ولا ما كيدير ليهم والو. هاد الوصفه زوينه والمذاق ديالها زوين، ما فيهاش شي ريحه اللي هي خايبه ولا شي مذاق اللي هو خايب. ريحتها زوينه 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 بزاف. وقبل ما نبداو البنات، لي جيم البنات وتابوناو في القناه وفعلوا زر الجرس باش يبقاو يوصلكم الوصفات. المهم البنات الوصفه ساهله، وكاينين البعض النساء اللي غيكونوا كيعرفوها واللي كتعرفها تخلي لي في التعاليق بلي راها مجرباها. هنا غتاخذوا الثومه الحمراء، ها نتوما البنات الثومه الحمراء هي هذه، راها زوينه بزاف الكحبه اللي كيضربوا البرد، اللي الحلق ديالو مجروح ولا كيكحب، اللي عندهم التنخيمه البنات، الرجال اللي كيكميو ولا عندهم الحساسيه الضيقه اللي كيضربوهم غير البرد عادي وكتجيهم الكحبه صعيبه. انا كانت كتشدني واحد الكحبه يا البنات، جنابي كيضروني بالكحبه، ولكن ملي جربت هاد الوصفه عطاتني النتيجه. المهم الثومه الحمراء غتاخذوا 3 ديال الضروس ديال الثومه وتنقيوهم كيف كتشوفوا. واخا غتقولوا لي ولادنا ما كيبغيوش ياكلوا الثومه ولا هذه، راه حتى انا ما كنحملش الثومه وما كناكلهاش، ولكن بهاد الطريقه هذه وليت كناكلها فين ما كنمرض، فين ما كيضربني البرد كندير هاد الوصفه هذه. وبالنسبه اللي عندهم الحساسيه راه غير يداوموا عليها، ما غاديش تبقى فيهم نهائيا الحساسيه. اما اللي كيضربهم البرد عادي، اي مره اي وقت يضربك البرد صايبوا هاد الوصفه هذه وكلوها. المهم البنات هنا كيف قلت لكم 3 ضروس ديال الثومه غادي تاخذوهم وتنقيوهم. هاد الوصفه هذه غديريها تاكليها نهار وما تخليش منها، كليها كامله، والغد ليه ملي تبغي عاوتاني تصايبيها عاودي صايبي وحده اخرى، حيت ما نحتفظوش بها. صافي اللي درتيها كليها حتى الغد ليه وعاودي صايبي وحده اخرى. المهم هنا البنات 3 ديال الضروس ديال الثومه غادي تجيبيهم وتجيبي واحد الكاسرونه فيها جهد كاس ديال الماء كيف كتشوفوا هنايا، ونديروا هاد الثومه هذه في هاد الماء وشعلوا عليها البوطه وخليوها البنات حتى تسلق لكم مزيان، ينشف الماء ما يبقاش الماء. وجربي بالموس ملي تلقايها صافي طابت طفي عليها البوطه ونكملوا البنات الوصفه. هنا صافي طابت ليا، شوفوا الماء ما بقاش غير شويه، وصافي ملي كنتكي عليها بالموس كنلقاها طابت. قلت لكم البنات هنا راه لقيت الثومه طابت. صافي غادي نهزها نحيدها من داك الماء، ما نخليوهاش بالماء ديالها، نحيدوها من داك الماء. كيف كتشوفوا راه ساهله الوصفه دغيا تصايبيها. صافي وخدي واحد الفورشيط ومعسيها مزيان حتى ما تبقاش نهائيا هكا، تكون صحيحه معسوها مزيان. نتوما كيف كتشوفوا راه طابت، غير درتها بالفورشيطه دغيا تمعسات ما بقاتش. كيف قلت لكم معسوها مزيان مزيان مزيان. وكاينين بعض العيالات غيقولوا لي لا وليداتنا ما تيبغيوش الثومه، ما كيبغيوش الثومه، راه حتى انا ما كنحملهاش، ولكن بهاد الطريقه هذه ما كنحسش بها كاع نهائيا، كناكلها. والله البنات ما كتبقاش فيا الكحبه، ما كنشريش كاع السيرو ديال الكحبه نهائيا. غير هاد الوصفه هذه طبيعيه وعطاتني نتيجه اللي هي زويونه. المهم كيف كنوريكم هنايا راه معسوها مزيان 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 مزيان، ما تخليوهاش كاع باش ما تحسوش بها ملي تبغيو تاكلوها، ما تحسوش بها كاع نهائيا. هنا معسوها مزيان وصافي البنات. نكملوا الوصفه راها ساهله. ديروها في واحد الزليفه كيف قلت لكم 3 ضروس ديال الثومه، ما تزيدوا ما تنقصوا عليهم 3، هذا الشخص الواحد. اما لو كنتو 2 مرات ولا 3 ديروا 4 حتى 5 ضروس وكلوهم. صافي هنا درتهم في هاد الزليفه هذه. وصافي هنا البنات المكون الثاني اللي غادي نزيد على هاد الوصفه هذه هو زيت الزيتون او زيت العود ولا الزيت البلديه بالدارجه، حيت بعض البنات كيبقاو يقولك شنو هو الزيت البلديه، شنو هو هذه، شنو هو هذه. المهم البنات الزيت البلديه
راه زوينه بزاف للصدر والكحبه كيف كنقولوا الحلق بصفه عامه. مزيان ليه زيت العود، زوين بزاف كيسرح لنا الكحبه. بالنسبه للبنات اللي عندهم الكحبه الخاويه او العامره، مزيانه ليهم هاد الوصفه هذه زوينه. المهم هنا درت جهد معلقه تكون كبيره ديال الزيت العود، وحركوا مزيان البنات حتى المكونات يديروا مع بعضياتهم، يتخلطوا مزيان مع بعضياتهم وصافي. نكملوا الوصفه. راه شوفوا هانتوما كي كتولي ما كتبقاش كتطلق لينا ديك الثومه، كتولي بحال شي الماء غادي نشربوه. والمكون الثاني اللي هو العسل، العسل البلدي، العسل الحر. ولا ما عندكمش العسل الحر تقدروا ديروا غير شي عسل عادي عندكم في الدار كتاكلوا كتاكلوه، ديروا منه حتى هو معلقه. شنو هو الدور ديال العسل الحر البنات؟ غير يحيد لكم المذاق ديال الثومه، غير الثومه والزيت العود كافيين اللي كيقدر ياكل الثومه بلا ما يدير العسل. الا ما حيت كاين اللي ما عندوش العسل الحر في الدار بلا ما يديروا، الا كتقدروا على الزيت والثومه ديروهم بلا عسل. وهنا الحامض، الا ما عندكش الحامض ديري قطيره ديال الخل. راه الحامض زوين بزاف البنات. الحلاقم حيت كنعرفوا دابا البرد وكلشي كيمرض، الوليدات الصغار كيمرضوا، الكبار كيمرضوا. ولا جاتك الكحبه كيجيوك حتى الحلاقم، ديري معاهم حتى الحامض. الا ما كانوش فيك الحلاقم بلاش، الا ما كانوش دارينك الحلاقم غير كتكحبي بلا ما ديري الحامض. وكيف قلت لكم الدور ديال العسل غير باش ما تحسيش بالمذاق ديال الثومه. كتجينا هاد الماكله، هاد الوصفه هذه حلوه في الماكله ديالها. بالنسبه اللي عندها الوليدات الصغار ما يقدروش ياكلوا ليها هاد الوصفه هذه حيت فيها الثومه، دير ليهم العسل راه غادي ياكلوها. نتوما ملي تجيو تاكلوها ما تمضغوهاش، غير سرطوها نيشان، سرطوها باش ما تحسوش بالمذاق ديال الثومه. حيت انا راه ما تنحملش الثومه، كناكلها غير على ود الكحبه. داكشي علاش غير كنسرطها وكنديرها هكا تكون خفيفه جاريه باش دغيا كنسرطها باش ما نمضخهاش في سناني ما تنحملهاش. ولكن البنات المفعول ديال هاد الوصفه هذه والله يا البنات الا واعر، اللي عنده الحساسيه ضيق التنفس كيبقى يتنخم حاشاكم ملي كيكمل كار والصدر ديالو ديما كيكحب اللي كاين اللي فيه النهجه. راه زوينه هاد الوصفه بزاف، غير تبعوها. واي وحده كتعرف شي حد مريض ولا شي وحده مريضه تصيفط ليها هاد الوصفه هادي وتاخد اجر. وزوينه بزاف البنات وسهله. كيف قلت لكم طريقه ديال الاستعمال، غتاكلي هاد الوصفه هادي كامله والوليدات الصغار علاش ما قدو عطيوهم هاد الوصفه هادي حتى تخشي في الفراش واش بغيت تنعسي. كلي هاد الوصفه هادي وتغطي مزيان على البرد ونعسي، وان شاء الله ما تبقى فيك حتى شي حاجه. وعن تجربه اللي مجربه بصح هاد الوصفه هادي تخلي البنات في التعاليق كيف كتجيها، حيت تقدروا ما تيقونيش. كتبوا اللي مجربه هاد الوصفه تكتبها في التعاليق باش البنات يزعموا ويديروها، راها زوينه. وكنتمنى البنات تبارطاجيو هاد الوصفه.